وطير يا زبيدي، خش وطير. الله الله الله، بلا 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 بلا، أوه. الله. شاقني شاقني يا غزال ولعتني، من يوم شفته وشافني شاقني شاقني. السلام عليكم اعزائي المشاهدين في كل مكان، في كل زمان، حتى قاعد اشطف في الحمام. شنو هالظاهر جديد مال هذول 11 سنه، 12 سنه، لازم السكينه على قوتهم هيك وياها شعر ترجع وياي لو لا ترى عزرائيل واقف ما اريد اعطله، وما اعرف شنو من اشعار هيك هذول مال تعوفني ما تعوفني، مثل اخوكم هذا هنا. لا والثاني تبع الثاني. بمناسبة الشعر كل واحد فوجه صار شاعر، لا عشاش بيه انا ما صرت شاعر، بسمعوا هذا ارقى شعر من عندي. استاذنا وشاعرنا الكبير، شو تريد تقول وتسمعنا من شعرك الحلو؟ حبك حبيب الروح سوالي ورطة، كل ما اريد انساك انحصر غرطة. حبك حبيب الروح انت اللي عفتني، انا ما قلت لك روح، انت رحت وعفتني، يعني شو اسوي لك انا؟ ما تقول لي خبر الله، شنو هالواقع؟ لا يعني هاي اشعار هسه صارت الزقتشيه كلهم، واحد ذاك يوم واحد عنده مقطع فيديو سوي سمين يحكي شعر، لما خلص شعر قال له اتمنى لك التوفيق، قال اي والله، قال ما شيء لا توفيق ولا شيء، بس كنت ديسي يصغر، يعني هاي السوالف هاي. روح الله يسلط عليك. اي بس انا ما سويت شيء. عليك الله يسلط عليك، الله يسلط عليك. ايش ايش؟